نحن معودين على الفتات التقليدية، وهيدي فتة اليوم منا تقليدية، فتة المسخن. مين بحبها؟ اكتبوا لنا بالتعليقات، واكيد بدي اقول لكم يا اهلا مع رشة سهلا. صدورة الدجاج مسحبة بدنا نسلقها، ورق غار، بنشيل الزفرة عن الوجه. هون بدنا نبلش بتقلية البصل، كمان بنحط زيت من بلفي اللي هو cholesterol free. كتروا بصل قد ما فيكم لتطلع عنا المسخن طيبة. وهلا بنضيف الدجاج المسلوق. إذا لاحظتوا أنا البصلة قليتها بزيت بلفي، زيت النباتي، ما قليتها بزيت زيتون، ولكن نفس الطعم. أنا حبيت أضيف لها دبس رمان أعطي نكهة جديدة لإلها. وبنحط كتير من السماق، شو رأيكم قد إيه؟ هات لنحط قد كف إيدي. يلا، وهيدي رشة ملح. بعد ما استوى الدجاج والبصل أنا رح أحطهم بخبز صاج ولفهم بهيدي الطريقة، طبعا بشكل ساندويش. انتم كمان فيكم تلفوهم رولات صغار وتحطوهم بالثلاجة، طبعا فيكم تبلشوا تحضروا من هلا لشهر رمضان ومناسبات. بنحط اللبن بالصحن، طبعا مثل ما بتعرفوا المسخن كلها خبز. شو يا محمد؟ خبرنا على ذوقك. بتجنن. يلا، وهلا بنوزع القلوبات. صارت جاهزة عنا. وهلا صار فيني اقول لكم يا اهلا مع رشة سهلا.